ولادي يا ولادي مشاو، كنت نسلخهم ونقلع بيهم البرد. يا ولادي يا ولادي عاد عرفت قيمتكم. يا ولادي مشاو مشاو مشاو. انا شعرك ولا هكا. معليش، الله يرحمهم ويوسع عليهم، راه ولادي هادوك، الكبده ديالي حتى انا. يا ادم ومهدي، يا ادم ومهدي. جوادي هما اللي قلعوا لي الشعر، جوادي هما اللي نتفوني. ما قديت، جيبوا لي مزهر، جيبوا لي مزهر شربوه لي، جيبوا لي الديليو تا هو نشمو فيه السعيه، جيبوا لي غادي نسخف. ايوا عندنا ما نديرو، هاد الشيء اللي عطا الله. المكاتيب مكاتيب، الحمد لله بعد على سلامتها، هي راها شويه بصح راها تهضر غير وحدها، راه غير تخربق في الهضره، ما عرفتش راها تقول كاع. واش راها تقول؟ حتى نقول ليه قالت شي حاجه ولا هضرت عليا؟ يا ودي الوزنه، غير دخلي عندها وسمعي واش راها تقول. والله ما عرفت اش راها تقول، وشي حوايج عمرو ما سمعتهم. انا اللي قتلت وما والدار وتحت الارض، ما عرفتش راها غير تفش تما. راه خرج عقلها. يا تقلت ويلي، تقلت رشيدة، تقلت على ولادها. بردي يا بردي على بنتي مشات. غادي نقول لهم دور كي ديوها لذاك المستشفى ديال القيالل، تما تقعد باش تبرا، عاد وتجي ديروا لها لي باري ديال الرقاد، تبقى غير هكذا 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 تتبرا. ارجع ارجع نمشي نقولها لهم. ولادي يا ولادي مساكين. هذا مهدي، هذا مهدي. وليداتي يا وليداتي. ايه اختي يا اختي، ايه والله ما صحاب لي غادي يصرا فيك هكا. ايه حوجيان على الزهر اللي عندك تاتيا، ايه مكوز كتار بزهري. ايه بردي انا، يا ولادك مشاو مشاو مشاو، بقيتي غير بوحدك. ايه رشيده كي غادي ديري تعيشي وحدك؟ ايه رشيده يا رشيده، ومن تدخلي للدار وتلقاي تما الصندالات ديالهم والشرطات الموسخين. ايه رشيده يا رشيده، تلقاي الفراش ديالهم هكاك محطوط. ايه رشيده يا اختي، واش غادي يصرا فيك؟ ايه حوجي انا الا ما تقيلتيش ما كيف حتى شي واحد. واه بردي يا نوض اختي، نوضي ندبي يا ديري كيما قلعت شعرها كامل وحطاتو، نوضي حتى انت ديري بحالها، يا لا حد رجلون كيبراو شويه. ايه حوجي انا من راكي ساكته غادي تزيدي تكملي، نوضي. ايه بردي نوضي نوضي. اهلين اختي مليكه، زيدي قعدي غادي ندور كي ندير الكاتاي. ايه بردي والله الا مرحبا بك، نهار كبير هذا. رجاي رجاي الا غير البزاوز. نمشيو دركي عند السي حسن مول الحانوت يجيب لنا هكا شي حاجه. غير قعدي قعدي كاين قعدي، ما تبقايش واقفه هكا على زعما على رجليك. بردي واش ما عييتيش قبيله وانتي واقفه وانا حاضياتك نستنى كي تقعدي والو. ايه مهديه، ايه ادم، روحوا جيبوا شي حاجه في الساعه، الفلوس راهم فوق البوطاجين في الساعه. ايه بردي يخرج عقلها. ايه رشيده، يا شكون انا شكون؟ يا قولي لي انت شكون بعدا؟ يا ولا عرفتي فين راكي تان؟ يا حوجي وقيله صحاب الهرها في الدار. يا فين راكي يا رشيده قولي؟ ايه ويلي ويلي ذنوب ربيبتك خرجوا فيك، يا خلا دارك، يا الشنطن. بردي الدعوه ديالها كتقر. ايه جودية جودية، ايه ودي الحمار، ارواحي اللي هنا صاوبي المخلوق. يا صاوبي اختي مليكة راه جات عندي عاوتاني، رواحي. ايه حطي الطابله وجدي الصوالح وديري المقراج ديالاتاي. يا في الساعه ولا نجي عندك نحرق لك الرجلين بزلاميط. ايه حوجي انا وقيله توحشتك الزلاط، نعطيها غير الظهر نشبطها به. ايه واه واه ولا توحشتي نحشيك في الكوري، ايه نديرك تما ونخلي الحمارة تبول عليك. ايه يا بنت الحرام رواحي لهنا. يا جودي راني جاي نعذبك، رجاي رجاي. ايه اختي غير زيدي انا هكا ندير لها، يا والله الا قلع بها البرد من ما تسمعنيش الهضره. واه بصح الضربي ربي زيخ. تقدر داكشي كلشي بلا خاطرها بنت الحرام، واحد ودنا الاحمر. وغادي كي ندير حتى هي نشوف لها شي قالب نصيفطها عند امها للحبس. ايه ويلي يا ويلي غادي تفضح راسها وتصدق هي اللي داخله الحبس. يا السكتي يا ويلي السكتي رشيده، يا رشيده رشيده ها فيقي راكي في السبيطار، يا ولدك مات، ولدك ادم وتا مهدي بجوج بيهم ماتوا. ايه حوجيانه، يا لا غادي تفضحي راسك وتدخلي للحبس. يا ويلي بلعي فمك. يا اختي واش راكي تقولي؟ الا تجي عندي هنا باش تبقاي تدفشي في الهضرة يا غير روحي بعديني، قوليها لما قول لها هذيك الامانة اللي بيني وبينك، يا والله ما اسمح لك عليها دنيا واخيره، واخا راكي ماح وجيانه، يا سلفت لها مليون واه بردي، يا بعت الذهب ديالي عليها، يا في التالي الدور هو التالي ما بغاتش تعطيه لي، يا بردي يا بردي، اقول لها صافي هذه هي التالية بيني وبينك، اقول لها يا الشيبانيه. الدكتورة ولا الدكتورات، يا الدكاترة ارواح ويلي واش راني نقول، حوجيانا الفرمليات ولا اللي راه هنا يجي يا بردي شدوها ودوها لديك البيته ديال القيال اللي صافي خرج عقلها، راها غير تخرف تقول شي حوايج كاع ما كاينينش والو. ايه اختي فين راه حمد يا بردي؟ اقول له جيب معاه الحوايج لادم ومهدي، هو بغاو مساكن الشيكولا، يجيب غير ديك الماروخه ديك الرخيصة ويا حوشيانه، يا والله لا واخا دير الوجع ما عليش، بعدا غير هذيك يتبنوا بها ولا والو. اقول لهم عاوتاني واش يجيب خور ويا حوجي، اقعدي تتعشاي وغادي نقول لهم حتى هي تجي، واه ندير لكم واحد الدجاجة نذبحها، راه عندي الدجاج بزاف، ولا عرفتي غادي نخول الدجاجة الفقيرة يمينه، إيه حوجي انا نخول لها الدجاج ونذبح وناكل وهي ما شايفه والو، يا بردي واش راه يرجع عند سيدي ربي. اقعدي اختي اقعدي. يا السكتي ويلي يعطيك اللقوه مالك تقري القيلوله، يا بلعي فمك ولا نعطيك واحد الضربة لذاك الراس والله حتى ردك كي كنتي مسقده، يا بلعي فمك نوضي راه ولادك ماتوا مشاو، يا بردي راهم في الثلاجة ديال الموتى، يا وغدا غادي يدفنوهم، يا ويلي يا ويلي مالكي، يا دكعتي راه درتو كسيده كاملين، يا انت يا سلكتي انت والشيفور ولادك ماتوا زقروا مشاو، يا زكي شوية ويلي ماتوا ولادك واش ما تفهميش، او انت تهضري لي على القديم يا القيلوله سكتي كاع داكشي كنتي داساتو راك تخرجيه دركي حدا الناس، يا والله حتى تمشي للحبس ودينا معاك للحبس، الله يعطيك الويل بالعي فمك. يا بردي واش راكي تقول يا اختي؟ يا ادم شتي هذاك النهار قلت له ما تنفخش في الفراش، والله الا قرصتو يا ساعة اللي عاود تاني نفخ نشم ريحه تنفاخ، الله يعطيه مصيبة، نضل ندعي عليهم حتى حاجة ما بغات تجي فيهم والو. ايه المصيبة الله يعطيها لك ليك، ويلي راه جاتهم راهم ماتوا بجوج، قلت لك ماتوا راهم فريجيدار. ايه لاباس عليهم يعطيك الويل. إيه يا بردي ها هو موراك راه يلعب ادم عندك يا بردي، ما تخلعش خالتك عندك. مرحبا بك لاله، نهار كبير هذا. تبارك الله عليك يا بنتي، الله يبارك فيك. انا راني جيت نخطب اختك لولدي مسكين عبد القادر، عندي واحد الولد في الخارج، وقال لي ما قال لي انا المراة اللي نديها، قال لي ما نشوف لها لها، قال لي عندي ديك المراة دنيا وما فيها، قال لي انت تختاريها لي وتكون زينة، قال لي بصح يعجب له الزين هو. وقال لي اما العزيزة ديالي، قال لي شتي انا، قال لي اللي درتيه فيها هو هذاك، قال لي ديك المراة راها بحال اللي ديالك، ديري فيها اللي بغيتي. وقال لي ممنوع تجي عندي هنايا الخارج، قال لي غيتبقى معاك وتخدم لك الصوالح، وانا نجي من العام للعام نشوفكم، وزعما نقعد واحد الشهر ولا شهرين ونروح عاوتاني نخدم عليكم هكا بغا. قال لي تا ولادي ابغيتهم يتولدوا في المغرب، وانا بنتي انا شت اختك عجبت لي بصح ما نكذبش عليك، انا راني من شتك انتيا العين ديالي طرمات غير عندك انتي، ما بغيت نشوف لها لها، وإلا بغيتي ازعما الا تقبلي بولدي انتي، انا جيت عند اختك بصح جبتي لي انتيا وبغيتك انتي لولدي، ولدي عبد القادر راه عنده غير 30 عام. لا بارك الله فيك وشكرا بزاف على هذا الاطراء الزوين ديالك، الله يحفظ لك ولدك عبد القادر ويخليه لك. لا صراحة انا وخواتاتي كاع ما كنفكروش في الزواج نهائيا، لا انا لا اختي، ما بغيناش نتزوجوا. هذيك مرت بالو كان غير قالتها لنا ولا عطاتنا نمرتك وكان قلنا لك ما تصدعيش راسك تجي. على العموم خالتي الدار دارك ومرحبا بك. بصح بالنسبة للخطوبه ولا زعما هكا نقبل انا ولا تقبل اختي، لا راه ما كايناش هادي. الله يجيب لكم الناس اللي تقبل بولدك عبد القادر. ويمشي للخارج ويخليها هنا معاك وتعاونك في الصوالح وتولد الولاد ديالها بعيد على راجلها. نتمنى تلقاو شي وحده هكا بهاد المواصفات اللي راكم تتمناوها. ومرحبا بك خالتي مرة اخرى. بنتي واش ما بغيتيش لا انتي لا اختك؟ يا سبحانك الله، وديك اختك كانت باغية وهذيك الصغيرة كاع تبغي زعما وحده بكم، عجبتولي الصراحة. الله ودي بارك الله فيك، تانتي يا ظريفة وزويونه وعجبتيني، ولكن خالتي الا بغيتي شي وحده هكا راه خصك تفاهمي معاها الاول قبل، حتى تبغي هذا الشرط ديال انه تعيش معاك وبعيدة على راجلها عاد تمشي تخطبيها، ولا لا خالتي؟ ولكن مرحبا بك، ما فيها باس انك جيتي عندنا ونهار كبير هذا خالتي، فين دخلتي انتي دخل معاك الخير. ايوا واسمحي لي العزيزة ديالي، او الا تعرفي شي وحده هكا مزيانه بحالكم وبنت الناس وبغات تعيش معايا، بغات غير تستر راسها، غير تستر راسها وصافي، باش ما يقولوش عليها زعما ما مجوجاش ولا. الا لقيتي هكا شي وحده والله الا غير علميني، الله يرحم لك الوالدين. انا غادي نخلي لك النمرة ديال التليفون وتيا غير ضربي لي ونجي نجري عندك، الله يرحم لك الوالدين بنتي. واخا خالتي واخا، راه ما يكون غير خاطرك، غادي نشوف شي وحده ضروري ويكون الخير ان شاء الله، يكون الخير. الحنينينو الحنينينو، انا ولدي عبد القادر ربيتو يتيم على باه، عشت انا وياه وكبرتو وقريتو وصيفطو للخارج. بصح العزيزة ديالي انا ما بغيتش زعما هكا نبقى نعيش وحدي عاوتاني، راني عايشه وحدي ومن صيفطو للخارج راني بقيت غير وحدي، بقيت غير وحدي وقنطانه، لا حنين لا رحيم لا فاميله لا تا واحدة الحبيبة ديالي. قلت علاش زعما ما ندبرلوش شي وحده زعما هكا اللي تقبل عليا، زعما بغيت نقول تقبل عليه، هو تقبل عليه هكا، هو في الخارج وهي معايا تونسني وتولد دوك الوليدات وزعما نربيهم لها يا انا، والله حتى نربيهم لها. ساعة بنتي اللي نقولها لها تقول لي ما نقدرش نعيش بلا راجل، ما عرفت مالهم هاد البنات تاع اليوم، مالكم ها بنتي؟ واش ما بغيتوش تاكلوا الخبز؟ ها راه غادي تاكلي مزيان وتشربي مزيان وتعيشي مزيان، علاش بنتي ما بغيتيش؟ واش تخلي بالراجل معاك في الدار ليل ونهار؟ الله الا يدير غير فقايع. خالتي بالسيف حتى شي وحده ما غادي تقبل، وكاينين اللي يقبلوا ماشي ما كاينش. والزواج هو رحله مشتركة بين جوج ديال الناس يبغيو بعضياتهم ويحترموا بعضياتهم ويقدروا بعضياتهم، والزواج هو موده ورحمة وتفاهم خالتي، راه ماشي غير ولد ولد وصافي، ولا الزواج هو وكلني وشربني ونعسني. لا خالتي لا، وقيل راه عندك شي مفهوم خاطئ على الزواج، بكري اللي كانوا كيفكروا هكا، ولكن اليوم لا خالتي. يعني اليوم راه تبارك الله راه العلم تطور، والانسان راه ولا كيقرا وكيعرف المعنى ديال الزواج، يعني المعنى الحقيقي. بكري كان الزواج تقريبا بحال العبودية، اليوم لا، الزواج هو تفاهم، والوحدة تسكن راسها هي وراجلها مرتاحين متفاهمين، ما كان علاش تكون خدامه ديال امو. وطبعا خالتي الولد ما عليه الا يتهلا في ميمتو ويبر بها ويجيب لها خدامه اللي تساعدها وتوقف معاها، ولكن الزوجة لا، الزوجة تربي وليداتها، تهلا في راجلها، تهلا في راسها في الدار ديالها، هذا فقط. ولكن الولد لا، الولد يتهلا في الميمه ديالو، يتهلا في الاب ديالو، يكون مسؤول عليهم حتى هما واخا يكونوا بعاد عليه، وفي نفس الوقت يتهلا في مرتو وفي ولادو وفي دارو. طبعا الراجل عنده المسؤولية كبيرة على المراة ومن حقه خالتي تهلا فيك، ولكن باش تقولي لشي وحده تجي تسكن معاك ودير لك ال ménage وتبقى هي تاكل وتشرب وتولد وراجلها ما كتشوفوش من العام للعام، خالتي فراه الزواج في هادشي اللي كتقولي نتيا. تبارك الله تبارك الله كي قارية. انا ما صحابليش زعما قاريات، انا قلت هكا زعما شي وحده اللي ما قارياش، وانا ما بغيتش القارية لولدي الصراحة بنتي، هذوك القاريات يكونوا شوية واعرات. ايوا سمحي لي راني نايضه والله الا راني ندمت كاع اللي جيت، يا ربي يا ربي. يلا خليتك على خير. وخالتي عاوتاني فهمتي غلط، يعني الوحدة اللي تكون قارية تكون صعيبة واللي ما قارياش كتكون سهلة. خالتي وقيله خاصنا جلسه طويلة انا وياك باش نفهمك بزاف ديال الحوايج. على العموم مرحبا بك، بغيتي تبقاي بقاي خالتي، بغيتي تمشي الله يسهل عليك، وولدك الله يجيب له ما احسن. واه واه ولدي عبد القادر واش يديها فيكم نتوما ولا؟ ولدي عبد القادر يبغي المراة اللي تطأطأ راسها، ما تبقاش تما تفهم عليا. يا بنتي يا بنتي، ياك كنتي عروستي، واه هاكا راني ما عرفتش تادرت، ها هو طلع لي السكر، يلا راني نايضه، ما نقعدش هنا، لا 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 لا، الا قعدت هنا غادي يطردق لي شي عرق. يا بالسلامة. واخا خالتي ما يكون غير خاطرك، وبالسلامه، تهلاي في راسك. غير واش تا هو ما تحكميش على الانسان بالمظهر ديالو، ماشي من الضرورة الا عجباتك شي وحده تمشي تخطبيها. قليله الاداب هذه اللي نديرها في داري. فو. خالتي يا خالتي، المهم هادشي كامل عليا انا ما قبلتش، ولكن صبري شوية قبل ما تمشي، تسمعي عاوتاني راويه واش غادي تقول لك، وما تعصبيش خالتي، تشربي كويس ديال اتاي معانا ونتعرفوا عليك اكثر، ومن بعد سيري الا ما بغاتش راويه. ماشي من الضروري انك تمشي وانت غضبانه خالتي، ولا لا؟ ما نعرف، ما نعرفت. امين كون غادية بنتي ردي لي داك القالب تاع السكر، الله يرحم لك الوالدين، راه كلشي غلا، وانا من شريتو على اساس زعما غادي تقبلي لا انت لا اختك، بصح من هكا هادشي كامل سمعتو. لا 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 لا، واش انا رديتيني نتعدى على بنات الناس؟ انا ما نتعداش عليهم انايا، كاع كلينا وشربنا وعشنا مع جيجاتنا وصيفطنا عجيجاتنا للقبور، هكا كنت نسرول انايا عجوجتي، وفي التالي واش تصراها راني شوفيني ها صحيحه ومرضيه وراجلي راضي عليا، مات هو راضي عليا. ايوا مزيان من نرضى عليك خالتي، استنى الا غير راويه، راويه راويه اختي رواحي. خالتي منانه، راه واحد المراة جات تخطب، روحي قعدي معاها. ايه واش هذيك المراة ديال المرة اللي فاتت اللي كانت تهضر مع مرت باك ديك المسمومه؟ واه بنتي واه، راني جاية، راني نحيد عليا الطابليه، نلبس شي حاجة زينة ونجي. لا لا خالتي غير هكا، وقالت لك راويه عطي هذاك الطبسيل الكبير ديال الطاوس باش دير تما مسمن. إيه واخا بنتي واخا، غادي نعطي لك، ارجعي. يا سلامه خالتي، راها مشات وقيله تحت الحوايج اتاي كلشي، واجي تخطبيني؟ والله الا زعما الصراحة باينة فيك مزيانه وباينه فيك الله يعمرها دار، وانا زعما الصراحة نشوف ولدك ويشوفني وان شاء الله يكون الخير. لا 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 بنتي، قلتي لي هذا واش بصح بغيتي دي ولدي؟ انا هاد اختك ما خلاتليش، قالت لي واش كنت تلعبوا على بنات الناس؟ غادي نقول لك انا ولدي عبد القادر في الخارج، وقال لي ما بغيتك شي وحده تقعد معاك، يجي يدير العرس هنا وبصح ما تمشيش معاه تما للخارج، زعما ما بغاش، قال لي بغيت نربي ولادي في المغرب، وبغى زعما يجي عندك من العام للعام، وان شاء الله تحملي. بردي نخليكم زعما تاخذوا راحتكم وتجمعوا وتضحكوا اصحاب الكناكي ديك العجايجات اللي بقاو مقابلين البيوت ويحضروا العروسة. لا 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 حاشا، نخليك تاخذي راحتك مع راجلك. يوم من موراها العزيزة ديالي يمشي ولدي للخارج، ايوا وانتيا كما نقولوا تقومي بيا، الا مرضت ولا تشللت انت تسروليني، ولا زعما انت تكوني بحال بنتي. هكا اللي بغيت نقول لك، ولادك انا نربيهم لك، وراجلك تشوفيه من العام للعام بنتي. ها جبالك. يا بردي واش راكي تقول خالتي؟ يا هادشي كامل زعما. ايوا وفين راه الراجل؟ زعما الراجل يا بردي نعيش بوحدي انا وياك يا خالتي، واش نخلا بك زعما غير انا وياك؟ يا والله الا جات لي القنطه وندرك هكا العباب زراهم عندي في القلب. ايوا حتى انت يا زيخ بحال اختك، ايوا بالسيف عجينه وحده مقسومة على جوج، هاكا حتى هي قالت ازيخ ما تحشموش، بغيتو الرجال، ها بغيتوه غير ليكم وبغيتو تبعدوهم على مواتهم وتعيشوا وحدكم. ايه يا ودي، لا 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 غادي نمشي نروح، انا قلت لها نمشي وهي تقول لي قعدي قعدي. ايه بردي مالها؟ ويلي ما لقيت ما نقول لك يا خالتي. ما سمعتش كاع واش كنتي تقولي انت يا وامال. يا الحاصل انا ما عنديش مشكل، بعدا وريني نشوف ولدك الله يرحم لك الوالدين. واه غير وريني نشوفو كي داير، الا عندك نشوف بعدا ما تعرفي، يقدر يكون كي مهند واه نصبر معاه. غير بصح خالتي الا كان يشبه لك ما نعرفت. ارجعي نوري لك ولدي كي داير. اي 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 الزينو سيدي، حواجب كي دايرين والفيمه والنيف ويقدي يقدي بالزين. ارجعي. قلتي زيني وورينا واش هو فرنسا ولا سبليول؟ يا هو في سبليول سبليول. يا بردي. نجوى هالايامات ما رانيش كاع مركز معاك، عندي الخدمة مزيره، من الاحسن كاع ما تجيش عندي. OK امين، صراحة تبدلت بزاف ملي قالوها لي، راه عندي الخبر الصراحة ملي جات هاد الخدامة الجديدة هنا l'hôtel وانت يا واحد اخر ما بقيتش كاع تشوف فيا والو. نجوى من نهضر بزاف راسي وجعني، خرجي الله يرحم لك الوالدين. OK هاني خارجه، ما تعاودش تعيط لي. نعاود نعيط لك نجوى، سيري. اناني راني وريت لها التصويره ديال ولدي تبان لي غير خلعت. ايوا قالت لي الصبري غادي نقول لاختي وترد عليك. واش تا واش قبلت ولا لا؟ ايوا في الساعة بنتي راه غادي يودن عليا العشاء، خصني عاد نشد طاكسي الا لقيتها. خالتي تا هي ما بغاتش، ما عجبلهاش وما عجبهاش داك الشيء اللي قلتي لها كامل، يعني انك تقعدي زعما تقعدي هي معاك وتقعدوا بجوج في دار وحده وراجلها بعيد عليها، ما عجبهاش الحال. يا انا بنت الحرام، يا انا اللي خصني الضرب، انا اللي رجليا طوال. جيبي لي داك القالب ديال السكر، يه جيبي. واخا خالتي غادي نعطيه لك، ولكن غير تشربي اتاي الاولى تخرجي، ماشي مزيان دخلتي هنا ما درتي حتى حاجة في فمك. لا لا لا، اللي ما قبلش بولدي عبد القادر ما نحملوش، ما نحملوش. اللي شافت ولدي عبد القادر وقالت عليه ماشي زين، ما نحمل فيها الشعرة يا الحبيبة ديالي. واش بغيتيني عاد، واش بغيتيني انايا عاد نشرب كاس ديال اتاي في واحد البلاصة اللي ما يبغوش فيها ولدي عبد القادر؟ يلا راني نايضه وما تشدينيش، عطيني غير قالب السكر ديالي خليني نمشي. مدرا العروسة. يا ويلي واش منها مدرا العروسة، سكتي يا بردي يا بردي. المخلوقه بغات تحبسني معاها، عجبتني بحال ديك حشوره عرفتيها، ديك اللي تحبس الاطفال هكاك. بردي قالت لك والو اولدي عبد القادر غادي يكون في الخارج وانت تكوني هنا، قالت لك ديري له وتفعلي له وتسرولي له وتولدي ولادك، يبقى هو يجي. قالت لك يقعد غير شهر ويمشي للخارج. في التالي قلت لها تنجيبي، قلت شوفي الا كان شي واحد بردي يهبل ولا معليش حتى نغامر. روحي تشوف اختي من شتو. اختي يا اختي القلب ديالي غادي يسكت، اختي تشوفي قلبي غادي يخرج من بلاصتو، راه غير يلتخ. ضحكتينا راوية، قولي لي كي دار وصفالي هاكا غير تعطيني نشوفو. بردي ما تضحكيش ما تضحكيش، انا مخلوعه وانتي تضحكي. ربي كان صرالك بحالي يا الزهر، انا عارفه زهري عارفاتو، كاع ما تقولي ليش، انا كاع اللي يخطبوني يكونوا كلشي بهاد الدق. بردي يا بردي، اوا يا ام على عينين وعلى حواجب، يا ربي اسمح لي اخليني عليك رحمه الوالدين، باش نهضر في الناس. اويلي الحمقى، يا بردي ما عجبكش قولي لي. ايوا صافي مالها هاد المراة هادي تبان لي بحال السقا ما بغاتش كاع تنوض. يا بنتي يا بنتي خرج عقلها يا بنتي. ايه moi الشعر ديالك بحال القرنيعه، يا ويلي واش هذيك الفضيحة اللي كي دايرة في راسك يا بردي يا ما. قولي لي هذاك اللي قتلتي شحال هادي عندك يا ما شي واحد يشوفو؟ بردي راه محشي في الكوزينة ما تحت ال potager، حوجيانه بردي حفرتي تما وحشيتيه تما، اما كان اللي يقد عليك ويا بردي النص درتيه تحت ال potager، يا والنص الاخر في البيت اللي تعذبي فيه حوجيانه. يا بردي اما غير سكتي. يا بنتي انا عوريتك سكتي، انا عوريتك سكتي. يا رشيده يا رشيده راه خرج عقلك يا رشيده، غيتفضحينا يا رشيده، نمشيو للحبس بلعي فمك يا بنتي، بلعي فمك، انا عوريتك يا ربي ربي. نمشي دركي عندي هذوك نقول لهم يديوك لديك البلاصة ديال القيادة. لا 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 لا، والله ما تقعديها هنا، صافي مشى عقلك. ايه حوجي انا ما واش خفتي الحبس ولا ايه ما هذيك الحبس قال لك ولا شي حاجة، ما قال لك عندهم traiteur. ايه حوجي انا ما تشبعي غير ماكله ما بردي. السكتي السكتي ولا غادي نعطيك واحد الضربة نجيب لك التمام. بلعي فمك واخا راكي بنتي والله لا عقلت عليك، بلعي فمك. ايه ما مسكينه ديك منيرة، يا بردي ديت لها الرجل يا وقتلت صاحبي واه حوشيانه. ايه يا ما قولي لي هجرتي الجيران ولا ما هجرتيهمش؟ يا ما غادي يديروا معاهم التحقيق ونتفضحوا. والو امل، بغيت نشوفك. ما فهمتش. يا بسلامه بسلامه العزيزة ديالي، الصبحي الى خير والسمحين. والله الا البنات زعما ماشي تقولي ما بغاوكش ولا الحبيبة ديالي، غير هما زعما كيبغيو يعيشوا مع رجالتهم ويولدوا ولادهم، واه ماشي زعما بغاوكش نتيا. لا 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 باينة فيك، الله يعمرها دار العزيزة ديالي، الله يجيب لك ان شاء الله ما احسن. زعما الا كان كبير ولا بغى يتزوج والله حتى نقبل بها انا على رقبتي والله العظيم. بصح الا كان صغير وما عندي ما ندير، تا انا راني مطلقه، عاد كنطلقت بواحد ولد الحرام. يا معليش العزيزة معليش ولدي، تديه لاله تنساه. يلا يجيب لك تنتيا ما احسن اختي. يلا بالسلامة عليك. يا بسلامه بسلامه عزيزه ديالي، ها ورقة ديال السكر ديال معاك، ولا درت لك حتى شوية ديال مسمن، شوية الحوايج كاملين، شوية شوية بالحاجة بغيتي تشربيها تاعي. يا الله يخلف، الله يخلف ويجعل البركة. يلا بالسلامة. متابعين ديالي الاعزاء، ساليت لكم الحلقة ديال اليوم. كما شفتوا في اخر حلقة خليت لكم هاد المفاجاة ديال امين جا عندها للدار. وعلاش جا عندها للدار نتوما بنظركم؟ خليو لي التعليقات كاملين وصلتوا حتى لهنا، وما تنساونيش باللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم وال partage، وقولوا لي كي جاتكم امال في هذيك اللي جات تخطب، واشنو الراي ديالكم في الحلقة ديال اليوم. يلا بالسلامة عليكم حتى الحلقة الجديدة.